اهلا بحضراتكم من جديد. زي ما قلت لحضراتكم، النجاح الكبير اللي شفناه في كاس الرابطه والناشئين الكتير اللي احنا شفناه ما شاء الله مميزين، ده كله اكيد ما جاش بالصدفه، اكيد جه نتيجه عمل كبير جدا داخل قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. هنعرف بقى الكواليس كلها من مستر بروكيتش ضيف النهارده اللي هيقول لنا كل اللي بيحصل داخل قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. في البدايه بنرحب بيك مستر بروكيتش. السلام عليكم. تكلم عربي كويس دلوقتي؟ شويه شويه كلام عربيك. شويه شويه. اثبتها. بنرحب بيك على قناه الاهلي. بيتاتي هنا في تلفزيون الاهلي. يا سيموت فاجي ما جيكوزا بوزفاني. انا طبعا مقدر الدعوه دي وشكرا جدا على الدعوه دي. مرحب طبعا بالدكتور ابراهيم منصور اللي هيكون معانا النهارده يقوم باعمال الترجمه، وهو دايما مصاحب المستر بروكيتش في قطاع الناشئين بالنادي الاهلي. اهلا وسهلا يا كابتن. كان لينا لقاءين قبل كده مع حضرتك، لكن اللقاء ده مختلف مختلف علشان شفنا نجاحات كبيره، الناس كلها شافت نجاحات كبيره، ما شفناش لاعب واحد ولا اثنين ولا ثلاثه، ده احنا شفنا ما شاء الله فريق كامل بيطلع من قطاع الناشئين النادي الاهلي بيلعب في الدوري الممتاز. Děkuju, to samozřejmě jsou velmi hřejivá slova a je to příjemné to poslouchat. Nicméně já jsem v tom hodnocení trošku střízlivější a vím, že můžeme být daleko lepší ještě. طبعا كابتن شكرا على الكلام الجميل وبشكرك عليه جدا. وانا بالنسبه للتقييم الموضوع ده بالذات انا عندي وجهه نظر مختلفه في التقييم ده. ايه وجهه النظر المختلفه؟ Jaký máš jiný názor ohledně toho hodnocení? Jak můžeš být střízlivější? Já si myslím, že třeba v současnosti už byli v A týmu hráči, kteří mají 20 let a budoucnost naše a naší práce by měla být, aby byli hráči připraveni už v 18 letech. طبعا هو اللعيبه اللي موجوده في قطاع الناشئين دلوقتي تقريبا عندها 20 سنه، بس هدفنا احنا في قطاع الناشئين وشغلنا في قطاع الناشئين ان اللعيبه تكون جاهزه للفريق الاول او الكره بروفيشنال وهي عندها 18 سنه. Taky bylo skvělé sledovat tu zkušenost, když hrají za první tým v těžkém zápasu proti vlastně prvoligovým týmům. Ale já se na to dívám i z pohledu, že vidím i ty nedostatky, které tam jsou, nejenom ty pozitiva. طبعا اتفرجت على اللعيبه الشباب وهي بتلعب ضد فريق اول في كاس الرابطه، وانا طبعا ببص برضو على الحاجات الكويسه اللي اللعيبه عملتها وكمان الحاجات اللي هي ناقصاهم اللي المفروض نشتغل عليها كمان لسه. عايز ارجع بقى لورا شويه. مستر بروكيتش معانا من السنه اللي فاتت، اول اجتماع مع كابتن محمود الخطيب، ايه الكلام اللي حصل وقتها وايه الاهداف اللي انتوا قدرتوا تتكلموا فيها عن في الاجتماع ده؟ Já si tu schůzku moc hezky pamatuju a bylo to především hodně vřelý přijetí, takže jsem se hned cítil jako doma. A pamatuju si, že klíčem bylo, že je velkým záměrem klubu investovat do mládeže a vlastně zaměřit se na to, abychom vychovávali hráče pro z vlastní líhně, pro A tým. أنا فاكر جدا طبعا الاجتماع الأولاني مع كابتن خطيب وكان ترحيب جميل جدا ليا، وكلمنا فيها في حاجات كتير وأهداف القطاع إن احنا نجهز لعيبة كويسة للفريق الأول ولمستقبل النادي الأهلي إن شاء الله. مستر موسيماني كان في زيارة مهمة خلال الفترة اللي فاتت، هل حصل كلام مستر بروكيتش مع مستر موسيماني في اليوم اللي كان زار فيه او اليومين اللي زار فيه بتاع الناشئين بالنادي الاهلي؟ موسيماني استسلم لوفري. Já myslím, že to byla velmi důležitá schůzka. V podstatě jsme se bavili o tom, jakým způsobem v sektoru pracujeme a o tom, jakým způsobem hrají naše mládežnické týmy, a konfrontovali jsme si naše pohledy na fotbal a myslím, že trenér Musimani je absolutně in, ví, jako, jak se hraje moderní fotbal. طبعا انا كانت زياره مهمه جدا للقطاع وكلمنا فيها على اسلوب لعب فرق قطاع الناشئين كلها، وعملنا كمان يعني كلمنا في وجهات النظر الفنيه المختلفه، وكان اجتماع وزياره مهمه جدا وتناقشنا فيها، وطبعا كابتن موسيماني يعني عارف هو بيعمل ايه وان يعني. معانا بعض الصوره مستر موسيماني وكابتن خالد بيبو، بعض اللقطات وحضور موسيماني لقطاع الناشئين النادي الاهلي، ودي كانت حاجه مهمه جدا ادت كمان دافع للولاد، تعاون مثمر طبعا، التنسيق والتواصل ما بين قطاع الناشئين والفريق ده شيء مهم. النهارده المدير الفني هو اللي جاي النهارده اجتماع ومحاضره
كمان من مستر موسيماني اللعيبه في حضور الكابتن خالد بيبو الاجهزه الفنيه مستر بروكيتش وكمان ده كان فريق 2006 بعد ما فازوا في المباراه دي. ابرز تعليق لموسيماني يا مستر بروكيتش نيدرو تشيشي اني زي ما بيشي كومنتار تشترك موسيماني تهدي ناتي ناشتيري. No, Musimani v podstatě nabádal hráče, aby poslouchali vždycky trenéry, aby vždycky měli respekt k trenérům a aby na sobě pracovali, protože hrát profesionální fotbal je v podstatě velmi náročná práce. Kapitán Musimani rakez ma'a al-la'iba wa qallahum innahum lazim yasma'u kalam al-mudirin fannin wa al-ajhiza fanniya bta'itahum wa lazim yahtarimu qarar al-mudirin fannin wa lazim yashtaghilu 'ala nafsihum kwayis jiddan 'ashan la'ib al-kura professional mish biji bistahil yani. عرفت امتى ان الفريق الاول هيبدا يستعين بالعدد الكبير ده؟ No, to bylo v podstatě na poslední chvíli, protože ta situace v A týmu nebyla jednoduchá a myslím si, že jiné týmy mimo Al Ahly by to řešili odložením zápasu. A já musím vyslovit veliký respekt sportovnímu vedení klubu, že takhle zareagovali a že vlastně celý realizační tým do toho šli s velkou odvahou a doplnili tým mladými hráči. طبعا الموضوع ده كان جاي في اخر لحظه يعني عشان الوضع في الفريق الاول كان صعب جدا وكان لعيبه في المنتخبات وكورونا وكان يعني هو يعني وانا بقدر الموضوع ده واحترام كبير لاداره النادي والقياده الفنيه للنادي الاهلي على الشجاعة دي عشان ناس كتير في مصر أو أندية كتير في مصر ممكن تتعامل بشكل مختلف مع الوضع ده إن هم كانوا يأجلوا ماتشات أو يأجلوا البطولة دي بطولة كأس الرابطة فاحترام كبير للإدارة الفنية للنادي الأهلي. Ona jedna věc je vzít hráče do tréninku, což myslím, že už dlouhodobě funguje, ale jiná věc je mít tu odvahu a postavit je do zápasu vlastně proti takhle plným soupeřům. في حاجتين مختلفتين يعني إن اللعيبة تروح الفريق الاول تتمرن دي حاجه وده الموضوع ده بيحصل من فتره كبيره والحاجه الثانيه المختلفه ان المدير الفني يكون عنده الجراه اللي ياخد عدد الكبير ده من اللعيبه ويلعبهم قصاد فرق كلها فريق اول يعني كنت قلقان قاعد شايف العدد الكبير ده ولا عندك ثقه في اللعيبه دي انك انت عارفها كويس قطاع الناشئين وبداتوا تشتغلوا من فتره No, myslím, že to může potvrdit i Khalid Bibo. Já jsem nervózní nebyl, protože kdybych byl nervózní, tak bych nevěřil v naší práci. A já věřím v to, že to, co děláme, děláme nejlépe, jak umíme, ale taky věřím v to, že to můžeme dělat ještě daleko líp. طبعا ما كنتش متوتر خالص وقدر ياكد كلامي كابتن خالد بيبو عشان لو كنت انا متوتر معنى كده ان انا مش واثق في شغلي لكن احنا واثقين في شغلنا واحنا يعني واثقين وعندنا ثقه ان احنا عندنا لسه حاجات تانية كتير ممكن نعملها في قطاع الناشئين ونجاحات اكتر. مين اكتر اللعيبه بقى وانت قاعد تتفرج على مباراه الجونه مباراه الاسماعيلي مباراه المارين اكتر لعيب او اكتر لعيبه عجبتك للعيبه اللي لعبت نيفيت كتير هراستي نيفيت ليبو نبو كتير هراتش ستي ليبي لنيفيت الله يا upřímně já jsem viděl všechny zápasy třikrát. Třikrát jsem si je přehrál, protože mě nestačí ten zápas vidět jednou a snažil jsem se na ty hráče dívat, nejenom to, co se jim podařilo, ale i to, co musíme zlepšovat dál. انا اتفرجت على الماتشات دي اكتر من مره اتفرجت على كل ماتش فيهم ثلاث مرات تقريبا بعد المباراه بوزا باست شيكرات ثلاث مرات عشان ما بيكفينيش ان انا اتفرج على الماتش مره واحده عشان اعرف اقيم فاتفرجت على كل ماتش فيهم ثلاث مرات وطبعا انا ببص على الحاجات الايجابيه اللي عندهم وكمان على الحاجات السلبيه اللي محتاجه تتطور ايا بيه určitě řekl že to že ten zápas nějakým způsobem zvládli ještě neznamená, že jsou finálně připraveni. To znamená, je to pro ně fantastická zkušenost. A bylo to velmi dobrý tah od klubu, že jsme to takhle udělali, ale ještě potřebují nabrat další zkušenosti, protože kdyby byli vystaveni těžším zápasům, tak by to samozřejmě nemuselo být pro ně takhle jednoduché. Taban, nhom idru jedu adek kvajis fil mubrad dida, myš ma'ne, nhom gehazim meje fil meje, للكره بروفيشنال فهم طبعا محتاجين لكن البطوله دي اكتسبوا منها خبرات كبيره جدا ودي ينبع من شجاعه الاداره الفنيه للنادي الاهلي ان هم دخلوا بيهم البطوله لكن اللعيبه طبعا محتاجه خبرات كتيره تانية عشان لو اتحطوا في مواقف او ماتشات اصعب من كده يقدروا يأدوا فهم لسه محتاجين خبرات اكتر. Tak pro nás to byla taková kontrola té naší práce, co jsme doteď udělali. A vlastně můžeme si říct, dobře, jsme v pořádku, jdeme dobře,
A teď je to pro nás motivace a můžeme ještě líp, takže je to pro nás výzva. Lekin الماتشات دي كانت فيدباك كويس لينا على وتقييم كويس لينا على الشغل اللي احنا بنعمله في القطاع. فلما شفنا بطوله كاس الرابطه فقلنا تمام احنا يعني مجهزينهم برده كويس ودي كان دافع كبير كمان لينا ان احنا نشتغل معاهم اكتر وندي معاهم اكتر ونطورهم اكتر. اكتر ابرز الحاجات اللي كتبها مستر بروكيتش في الاجنده بتاعته سواء ايجابيه او سلبيه وهو بيتفرج علشان يبدا يشتغل الفتره الجايه للولاد عليها. ني دروتشيشي كومنتار من دي دروتشيشي كوبي فيتسي سوسي نابسال بس في اجندين بس في بياجي يكسس ديفال نتي زاباسي ابي بوتوم ناني خبراتسوال ستيم هراتشما. Takže je potřeba, abychom se ještě daleko víc pověnovali defenzivní činnosti, protože některé věci směrem dopředu máme velmi dobrý, ale samozřejmě vrcholový fotbal znamená vyvážený výkon. To znamená určitě zaměření na defenzivní činnost některých hráčů, který jsem viděl v tom zápase, a určitě ještě bych řekl na některé spolupráce, na některé věci v součinnosti. Abraz al-hagat ana sajjaltaha andi wa malhuzat wa taqyim al-butulat al-kas al-rabta. Nahna lazim narakkaz aktar ma ba'd al-la'iba ala min nahya al-dafa'iya. Ahna an-nahya al-hujumiyya andana tamam kwaysa, lakin 'ind ba'd al-la'iba lazim narakkaz ma'aha fi an-nahya al-dafa'iya 'ashan al-kura al-hadisa kullaha fiha dafa' wa fiha hujum. وبرضو اسلوب التعاون بين اللعيبه ومن بعضها في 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 الملعب يعني في الماتش. ale řekl, že jsem si poznačil jako Dan, je to dobrý, tak jsem si poznačil fyzickou stránku výkonu, to znamená, zdalo se mi, že fyzicky jsme dobře. A druhá věc, mentálně přišlo mi, že kluci ten tlak unesli a chovali se v tom dobře. الحاجات اللي انا كتبتها عندي في ال يعني في الاجنده بتاعتي وقلت خلاص عليها ان هم جاهزين فيها يعني اللي جهزناهم اللعيبه كويس خلاص هم ضن فيها الناحيه البدنيه. أيوة. الناحيه البدنيه هم جاهزين جدا بدنيا والناحيه الذهنيه يعني هو اللعيبه لا بتلعب مع فريق الاول وتحت الضغط ده وهم قدروا يتغلبوا على الضغط ده ذهنيا فدي الحاجات انا كتبت عليها ضن يعني هم تمام فيها. انا يعني. فاكر اول لقاء لينا مع بعض قلت له اول نقطه وانت بتتابع بقى الكره المصريه واكيد انت يعني قريت عنها هتشتغل عليها كان قال لي اللياقه البدنيه علشان كده شفنا في كاس الرابطه في المباريات ما شاء الله الولاد واقفه بدنيا على رجليها كويس. Souhlasím a musím říct za to chci poděkovat Khalidovi Bíbo, který mi dal velký prostor, aby jsme to realizovali. Chci poděkovat hlavně trenérům, protože tohle je především ten výsledek těch kluků, je práce všech, každého z trenérů, asistentů. To opravdu je týmová práce a nejde to dělat jakoby, že by to byla zásluha jednoho člověka v žádném případě. A určitě chci pochválit kondiční trenéry. طبعا متفق معك كابتن وعايز اشكر في الموضوع ده كابتن خالد بيبو اللي هو اداني مساحه كبيره ان انا اشتغل في الناحيه البدنيه مع اللعيبه. واشكر كل مدرب في قطاع الناشئين عشان النتيجه اللي احنا شفناها دي مش نتيجه عمل فردي او واحد بس لكن كل واحد شارك في الانتاج ده وشارك في النتيجه دي كل مدير فني كل اسيستنت كل حد اشتغل مع اللعيبه وعايز اشكر كمان مدربين الـ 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 الاحمال الموجودين عندنا في القطاع على الشغل اللي هم عملوه مع اللعيبه. كنت مصر ان الدكتور ابراهيم يكون موجود معانا النهارده على الهواء في الحلقه علشان بيقوم بمجهود كبير يعني المترجم بيترجم لفرقه هو ما شاء الله بيترجم لعدد كبير من الفرق علشان كده كنت حريص انه يكون موجود معانا النهارده على الهواء ويكون في تواصل مباشر على الهواء. يا hlavně chci pochválit Ibrahima za to, že rozumí fotbalu a to co překládá v podstatě on překládá ty myšlenky. To znamená, nepřekládá slova, ale překládá myšlenky a myslím si, že je pro mě velmi důležitý člen týmu. Ano, já za škůr tam Ibrahim Lhova. Ano, a šel Lhova by amilu, až Ibrahim by tergimš, yani Ibrahim fahem kůra, by tergimš, yani حرفي وبيترجمش يعني كلمات كلمه بكلمه لكن بيترجم افكار وابراهيم عنصر مهم جدا في الجهاز الفني يعني حبيبي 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 عايز اروح لفاصل وبعد الفاصل بقى هساله عن سفريه تشيك سافر مع امير توفيق ايه اللي تم فيها وشايف تجربه الثلاثي المحترف من قطاع الناشئين لتشيك شايفها ازاي نتكلم في ده كله ولكن بعد الفاصل. اهلا بحضراتكم من جديد. مستر بروكيتش
سافرت انت وامير توفيق التشيك وسلوفاكيا كان المفروض برضو يكون موجود معاكم كابتن خالد بيبو لكن ما سافرش. قول لي ايه اللي حصل في السفريه المهمه دي؟ Ještě na začátek řeknu, že ještě velmi důležitá osoba je Feras Ali, který v podstatě nám pomáhá na té evropské straně a vlastně řeší tu spolupráci. قبل ما نتكلم عن سفرية اوروبا عايز اتكلم عن شخص مهم برضه في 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 السفرية دي هو فراس علي اللي هو كان ليه دور كبير برضه في تظبيط العلاقات هناك وتظبيط السفرية دي. My jsme vybírali kluby na základě naší zkušeností, které mají vlastně ve strategii výchovu hráčů. احنا اخترنا نوعية أندية في أوروبا اللي احنا عارفين ايه استراتيجيتها في إنتاج لعيبة ناشئين وازاي بيشتغلوا مع اللعيبة الناشئين. A my potřebujeme našim hráčům nabídnout zkušenost Evropy, protože je to vlastně z hlediska toho jejich rozvoje velmi zrychlení toho procesu, protože Evropa hraje velmi náročně fyzicky, my jsme zaměření na technickou stránku a když to dobře namixujeme, paráda. A احنا كنا عايزين نخلي اللعيبه في النادي الاهلي عليهم مصريين تاخد خبرات اوروبا عشان في اوروبا هم بيركزوا جدا في الناحيه البدنيه وهنا في مصر بنركز اكتر في الناحيه الفنيه فاحنا لو عملنا ميكس بين الاثنين الناحيه الفنيه والناحيه البدنيه فاللعيب المصري هيبقى متطور اكتر وقوي اكتر. ده اللي احنا شفناه في احمد عبد القادر تسمى فيديو بعد عودته من تشيك مختلف بدنيا فنيا كمان كونديتشني بريبرافني تكنيكي طبعا متفق معاك مش شريط منتالي برفيك تاك وش انهم ادابتاتس في اوروبيا هي برو نيا فيلمي سنا ولو احنا نتكلم عن الناحيه حتى الذهنيه وان احنا الناحيه المينتاليتي الفكريه يعني ان اللعيب يعمل ادابتيشن او يتاقلم مع الجو فهو اول ما يتاقلم مع الناحيه الاوروبيه دي فدي بلس كبير لي وافاده لي كبير. ابي ايش تشيك لنا بيت كاشدي هراتش تري هو ماما في سيكتورو كاشدي يدن يا انفستيتس كلوب انفستيتس تو سو بنيزه امي je tím, že když budeme spolupracovat s Evropou, je zhodnocujeme. كل لعيب عندنا في القطاع كل لعيب ده استثمار من النادي. فاحنا لما ندي الامكانيه للعيبه النادي الاهلي انها تطلع اوروبا فده بيبقى تقييم كويس للعيبه النادي الاهلي اللي النادي استثمر فيه. تمام. عندنا برضو تجربه ثانيه في تشيك زيسكوف عندنا مصطفى فوزي ميدو حسام محمد احمد بيسو برضو هناك شغالين بشكل كويس وخبرات برضو اوروبيه نفس ال اما يتاكي افروس كشكوشنوسي على نفس الطريقه يعني ستينيسكو سومين تام برادي ابسولوتني ا توتو اشتي هودنيه برزدي كوفيد ديبي نبيلي كوفيدوفي اوباتريني تاك سما اوش بودستاتني دال في سلا تي سبول براتي. طبعا متفق معاك وزياده على كده ان دلوقتي في جائحه كورونا جائحه كورونا برضو بتعطل الامور بشكل ما فلو ما فيش جهات كورونا كان زمان الموضوع بقى اسرع وبقى لنا كتير في يعني في الخبرات دي. نيتسمنيا تاخد سبول براتس تو نيدي اوديال تاكلا تو هي بروستي اوتاسكا سيستيمو ابي تو فونجوفالو. والتعاون بين النادي الاهلي والانديه الاوروبيه طبعا ما ينفعش بيتعمل يعني من يوم وليله فطبعا بياخد وقت ولازم يكون في سيستم معين للتعاون عشان النتيجه تكون مؤثره يعني. في زيارات متكررة من الكابتن محمود الخطيب كابتن خطيب لقطاع الناشئين بالنادي الأهلي نشتيفيا كوفيت كرات كمان على مستوى البنية التحتية شايفين ملاعب على أعلى مستوى زي ما احنا شايفين دلوقتي على الهواء ده اجتماع الكابتن محمود الخطيب وكان مع مستر بروكيتش مع الأجهزة الفنية مع الكابتن خالد بيبو وشفنا كمان مع الاجتماعات المستمرة متابعة الكابتن محمود بنشوف بنية تحتية في قطاع الناشئين فوق الممتازة ملاعب غرف ملابس مدربين استشفاء كل الأمور دي. تاك نيجيف مستر بريزيدنت يا سم بوبرو في جيوتي زاجيل كدي سمنو 3 هوديني بريزيدنت بابيل او كاجديم يدنطليم هراتشي أول حاجة عايز أتكلم على رئيس النادي كابتن محمود الخطيب وأشكره. أنا أول مرة في حياتي أقابل إن رئيس نادي يقعد معايا ثلاث ساعات متواصله نتكلم فنيه ونتكلم عن كل حاجه عن كل لعيب في القطاع عن كل لاعب في القطاع فانا بشكره جدا على اهتمامه. Druhá věc, infrastruktura. Jednoznačně Al Ahly jde správným směrem, protože chcete-li vychovávat špičkový sportovce, musíte mít špičkový zázemí. طبعا بالنسبه للبنيه التحتيه في النادي الاهلي ماشي على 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 السكه الصحيحه. فاحنا لو عايزين ننتج لعيبه على اعلى مستوى فلازم برضو تكون الامكانيات والظروف على اعلى مستوى كمان. انا اوباك بيكسي دوبل بيت كريتيكي بوتشي اوستاتنيم كلوبوم كتري براتسوي زمالجي ابي بوتشي فيتشيني كلوبو في اكيبتي.
وطبعا يعني ممكن لما شفنا في سافرنا ماتشات وشفنا ماتشات وازاي بقيه الانديه بتتعامل مع قطاع الناشئين فاحنا احسن منهم بكتير. وده مش نقد بس يعني احنا افضل من ناحيه الامكانيات والبنيه التحتيه طبعا. Většina zápasů, které hrajeme na hřištích soupeřů, tak opravdu jsou nedůstojné podmínky pro výchovu mládeže. معظم الملاعب اللي احنا بنلعب عليها مسابقات الفرق مسابقات الماتشات اللي بره النادي الاهلي بيبقى الملعب الصراحه يعني غير قابل للعب يعني مش ظروفه صعبه جدا يعني وصعب لتطوير اللاعب فيه. A když vím, jaký peníze se investují do profesionálních týmů a do hráčů v profesionálních týmech, tak je opravdu někdy až na hraně ostudy, v jakých podmínkách hrají mládežníci celoegyptskou soutěž. ولما اشوف كميه الاستثمارات اللي بتاعت الانديه الثانيه يعني في الـ في الـ في الـ في الفريق الاول او في شراء اللاعبين او مرتبات اللاعبين فساعات بيبقى يعني الموضوع صعب جدا ان هم خالص ما بيستثمروش خالص في قطاع الناشئين والملاعب او ظروفهم يعني بتكون صعبه جدا ان احنا نلعب فيها يعني. ادوفام جي بو فزورو ال اهلي سي ستو استاتني كلوبي بيزمو نياكين سبوسوبم فزور بروتوجي يي ابسولوتني دولجيتي ليش خصي ميت هراتشه موسيم انفستوا دو مادجي ادو زازي. واتمنى برضه بقيه الانديه تمشي على خطى النادي الاهلي يعني في التعامل مع قطاع الناشئين فعشان اي الكره المصريه عموما فعشان نطور اللعيبه الناشئين لازم نعمل لها برضه ظروف. مش ناس نيتري نشتغل املوام سي على تيراليتا. انا متاسف ان انا ممكن يكون يعني ازعل الناس مني بعض الناس مني بس دي ده الواقع اللي احنا بنعيشه. كله بيمشي ورا النادي الاهلي، النادي الاهلي بيرسم الطريق وكله بيمشي ورا النادي الاهلي. شيخنا ياكل استوديو. عجبني حاجتين عملتهم السنه دي. اول حاجه فتره الاعداد تدريبات الساعه 5 الصبح. 5 صباحا دي اول حاجه. فتره الاعداد كانت قويه جدا السنه دي عشان كده شفنا كل الفرق ما شاء الله السنه دي في القطاع في الدوري في الدورات المختلفه حاجه تفرح بجد. الحاجه الثانيه كان مستر بروكتش حريص عليها ان يضم عناصر من 2003 ل 2001 سواء في خط الدفاع. شفنا احمد شرقيه 2003 بيلعب جنب مغربي 2001 في الفريق الاول في تفاهم وكانوا بيلعبوا جنب بعض. My se zatím snažíme moc ty hráče ve věku neposouvat, protože pořád je samozřejmě Al-Ahli pod velkým tlakem na výsledky v mládeži. To znamená, snažíme se zatím držet ty ročníky, ale do budoucna by bylo samozřejmě správně, aby ty hráči dozrávali podstatně dřív. احنا بنحاول بقدر الامكان ان احنا يعني ما نرحلش لعيبه كتير من فرقه لفرقه. احنا متفاهمين طبعا ان الضغط اللي بيبقى على النادي الاهلي من الجماهير وكل الناس مستنيه طبعا نتيجه من كل الفرق بس احنا يعني بنحاول بقدر الامكان ان احنا ما نرحلش لعيبه من فرقه لفرقه وهنحاول كمان ان احنا يعني نخليهم ينضجوا ابدر من كده كمان اللعيبه. فترة الإعداد التدريبات الساعة 5 صباحا. سي برافا تريننج بيتيرانو. نو تي samozřejmě to definovaný počasím, to znamená, my jsme se hodně přizpůsobili počasí a jelikož jsme chtěli mít dvouhodinový dlouhý tréninky, tak jsme se museli takhle přizpůsobit a chtěli jsme. طبعا احنا كنا عايزين كده طبعا والسبب الرئيسي برضه في ده هو الجو في الصيف واحنا كنا عايزين في فترة الإعداد نعمل تمرينة طويلة لمدة ساعتين فعشان نلحق الجو قبل ما يبقى حر جدا يعني في الصيف فعملنا التمرينات الصبح بدري يعني. Samozřejmě kapitán Bíbo mě nabádá, abych neprozrazoval úplně všechny detaily, abychom nenaprášili naši strategii. To znamená, zhruba hodinu jsme se věnovali kondici a zhruba hodinu hře a víc k tomu nechci říct. Ale to bylo naše, my nekalím si v kolik tofasy, které jsme yani, amelnáha v kytá, yani, fas, yani, ašen nekalím bychtosor, احنا كان التمرين ساعتين فساعة كانت متخصصة بدنيا وساعة فنية. دايما في كل كلامه حتى شايفين في بعض الأجزاء التدريبات اللي احنا شايفينها في صالة الجيم دلوقتي حريص على النواحي البدنية. أنا. Tam je potřeba říct, že musíme zapomenout na to, že kondice je běhání dokola a vytrvalost. في حاجة مهمة يعني لازم نركز عليها انه لازم الناس تبتدي تنسى او ان اول ما نتكلم على الاحمال ان هو الاحمال معناها جري وتحمل بس. كونديتسيو بريدفشيم بريبرافيني تيلو برو فيكون البدني
هو طبعا لازم يكون جاهزيه الجسم والسيت اب بادي بتاع اللاعب للاداء عشان يعرف يعمل اداء. كونديتسيا سيلني تيلو كتري اودولني بروتي زرانيني. والجانب البدني للعيب ده معناه ان جسمه يكون قوي جدا عشان ما يتعرضش لاصابه. بوتوجا ميستيمم ترينيرو وميما فيجيشيت نا ترينينغو تيمير كاشدي بروبليم. بوكوت يا هراج زرافي. واحنا يعني في القطاع يعني انا مع مديرين فنيين بقدر احل اي حاجه مع اللعيبه، اي مشكله عنده فنيه او اي تكتيكيه او اي حاجه، طول ما اللعيب بصحته، طول ما اللعيب مش مصاب نقدر نحل اي حاجه. فالبدني ده يعني تعتبر وقايه على يعني في المقام الاول. يعني شفنا لعيبه من 2001، لعيبه من 2003 مع الفريق الاول، المستقبل بقى عندنا 2005 و2006. عايزك تكلمنا عن المواهب اللي في الفريقين دول اللي جايين خلال الفتره اللي جايه، ولكن بعد الفاصل. اهلا بحضراتكم من جديد. مستر بروكيتش، يعني قبل ما اكلمك بقى في الكوره مره ثانيه، قول لي بقى يعني انت في مصر بقالك سنه ونص، احلى الاكلات المصريه اللي بتحبها دلوقتي ايه؟ لاتسو مع شراد. ايوه من هنا سي باماتو جو سام ريكال هواشي تو اورشيتي. المره اللي فاتت في البرنامج فاكر ان قلت الحواوشي على ابني. موت سام سي اوبري بيل ايجيبسكي سنيدانيا داش فول. وحبيت جدا الفطار المصري اللي هو الفول كويس الطعميه والحاجات دي. مسلم جي جيمي موتسوت ناو اوبرينسا. واكثر مطعم بيعجبه فيه الاكل، بيعجبني فيه الاكل مطعم برنس. طيب قول لي بقى، زرت اكيد اماكن في مصر. نفشتي فلسي هدني ميست اورشيتي تعرفي جبتي اتاك. أنا ماي رودينا مي مامي فيلمي راجي باماتكي. أنا أسرتي عايشة معايا دلوقتي في مصر وبنحب الآثار جدا، آثار مصر. أنا مسلم جيجي تو موجيت سوي سويت زافيجيت ياكو هيستوري مع إيجيبت. وطبعا أعتقد إن العالم كله المفروض يحسد مصر على الآثار والتاريخ الموجود فيها. مي سامونجين سمي تادي بروشلي ينوم تادي نا بيراميدا في جيزة وش سمي مينيمالنيا 10 كرات مش نعرف ايتس كرات. يعني مثلا منطقة الأهرامات أنا زرتها أعتقد 10 15 مرة. الاهرامات. تيت ناپوسلي سيم ابسوال سيستو لوكسور اسوان نا بونيلو. واخر رحله طلعناها كانت الاقصر واسوان مع العائله. الجو هناك حلو طبعا. طلعنا كروزا يعني عن في النيل. وكان جو جميل جدا طبعا. Chtěl bych říct, že jsem paradoxně zjistil, že někteří naši mladí hráči třeba doteďka nebyli v Gize na pyramidách. وانا يعني مع شغلي مع اللعيبه يعني عرفت ان معظم اللعيبه اللي موجوده عندنا في القطاع ما زاروش الهرم. يعني دي كانت حاجه غريبه بالنسبه لي. ابوزور مام في بلانو جي بي سوتشاستي روزوي مادي هراتشو ميل بيت يكوبي اي سيلو سبولتشنسكي روزوي اوسوبنوستي ا جي بيخو موغلي ياكو كلوب اي تيتو فيتسي اورجانيزوفات برو مادي هراتشو سي مي سويت اسبرانو. انا عندي في المخطط بتاعي والحاجات اللي يعني اتمنى ان انا اعملها في القطاع ان احنا نطور كمان شخصيه اللاعب وثقافته عموما، وان احنا ممكن نادي كبير زي النادي الاهلي ممكن بعد كده يعني ننظم رحلات للاثار للعيبه بحيث نطورهم كمان ثقافيا كمان. فكره كويسه جدا. من ضمن برضو تطوير اللعيبه اللي حريص عليها مستر بروكيتش، بعد المباريات دايما بيجمع اللقطات السلبيه او اللي فيها اخطاء وبيحضر اللعيبه وبيعرف كل لاعب الخطا بتاعه علشان يبدا يشوف الاخطاء بتاعته وبعد كده يعني يبقى في افضل في المباريات. ديكو tohle je velmi důležitý moment celého našeho procesu, protože pomocí analýz my vlastně sjednocujeme spolupráci s trenéry a zároveň i s hráči. Komunikace je v tom výchova. طبعا دي حاجه مهمه جدا في تطوير اللاعبين عندنا في قطاع الناشئين والحاجات اللي احنا بنعملها. احنا على طول بنعمل محاضرات تحليليه ومحاضرات عموما يعني للعيبه وللمدربين، وبنربط شغل المديرين الفنيين والجهاز الفنيه وشغل اللاعبين، وبيبقى فيها كمان مش نتكلم بس فيها عن واحد الفنيه بس والتكتيكيه، لكن بنتكلم عن حاجات كتير ثانيه يعني. Samozřejmě my se zaměřujeme na odstraňování chyb, ale daleko víc řešíme to, co ty hráči zvládají dobře. Hodně se snažíme myslet pozitivně a podporovat je. وطبعا احنا طبعا بنشتغل على الاخطاء اللي احنا بنشوفها على اللعيبه، بس دي مش هو ده الشغل الاساسي. احنا بنشتغل اكتر، احنا بنحاول نكون بوزيتيف في الـ في الـ في, الـ في الشغل بتاعنا. بنشتغل على المزايا اللي عند اللعيبه عندنا وبنحاول نتطورها، فاحنا بنشتغل اكتر على المزايا من
مع يعني تصليح الاخطاء اللعيبه. شايف برضو من ضمن الحاجات المهمه جدا توحيد طرق اللعب. هدني درجتي يعني النهارده في قطاع الناشئين بيلعبوا 4-2-3-1 برضو ممكن يلعبوا 3-4-3 زي الفريق الاول. النهارده اللاعب لما يطلع لمباراه مع الفريق الاول ما تفاجئش، نفس الاسلوب نفس الطريقه متحفظ تحت قطاع الناشئين. Takže on je dobře připravený v finském sektoru a není překvapený, když hraje za Athen. Já moc děkuji za krásné otázky, které mi dneska. Šéf المحاضرات هنا دلوقتي برادي المحاضرات بتاعت نصر بروكيتش وهو بيشرح للعيبه بيخلي المدربين تقوم تتكلم. Tak i trenéři to tak ještě to vedou. Ano, my učíme i trenéry komunikaci, že jo. Aha, برضو في المحاضرات برضو بنعلم ونطور المدربين عندنا اسلوب الكوميونيكيشن والتواصل. Protože trenér je dneska i manažer, že jo. عشان المدير الفني دلوقتي مش مدير فني فقط لكن هو مدير برضو. يعني když vidí fotbal ještě musí umět ho přenést. On je vlastně učitel, musí ještě umět naučit. ولو المدير لو مدرب عارف كوره فاهم كوره فلازم برضه يكون عنده القابليه القدره ان هو يوصل المعلومه عشان المدربين في قطاع الناشئين عاملين زي المعلمين، هو معلم مدرس يعني. Jinak co se týče propojení s týmem, tak jednoznačně si myslím, že jsme velmi blízko v tom způsobu uvažování o fotbale. وبالنسبه لربط اسلوب اللعب بالفريق الاول فانا اعتقد ان احنا قريبين جدا في التفكير في وجهات النظر في الكورة عموما يعني وفي اسلوب اللعب. Nicméně my neřešíme tolik rozestavení v sektoru, my řešíme způsob hry a on je velký rozdíl. وزي ما حضرتك قلت احنا في قطاع الناشئين ما بنحلش او بنتكلمش على طريقه اللعب 4-4-2 و4-3-3 لكن احنا بنتكلم على طول على اسلوب اللعب ومبادئ اللعب، عندنا مبادئ اللعب. Protože za 5 let až třeba 2006 dojdou do dospělého fotbalu. Už se ten fotbal může být někde jinde. Takže my musíme dneska ty hráče připravovat na jakýkoliv rozestavení. A šam misel, yani 2006 kaman 5 tým, بعد كده yani هتوصلوا هيوصلوا للكره البروفيشنال وبعد كده لعبوا في فرقه والكره بتتطور طبعا فلازم احنا نكون مجهزين اللعيبه عندنا في قطاع الناشئين لاي تشكيل يعني لاي اسلوب لعب لازم يكون جاهز في نجهز اللعيبه عليه يعني في قطاع الناشئين. وانت بتتابع قطاع يعني الدوريات كلها كل الدوريات تكون موجود مع المديرين الفنيين بتسافر معاهم ابرز الحاجات اللي انت تتمنى انها تتغير في قطاعات الناشئين عشان نرتقي بمستوى بتاع قطاع الناشئين. Nejvíc bych si přál získat stabilitu pro trenéry, protože vlastně trenéři jsou ta hodnota, která zhodnocuje ty hráče. To znamená, abych si hrozně přál, abychom získali stabilitu trenérů. اول حاجه انا بتمنى ان يكون في stability واستقرار من ناحيه المدربين الفنيين، يعني المدربين يكون فيها استقرار، ما حدش يمشي كتير وما حدش يجي كتير، يكون فيها استقرار. To jasně, pak samozřejmě bych si velmi přál, abychom i posílili fitness zónu, to znamená, abychom se ještě víc mohli zaměřit na tu kondiční složku. U bardzo min hagat li ana batamannaha u fil plan yani bta'ati in ana nitawwar aw nistasmar aktar fi min nahiyat al liyaqa badaniya w nitawwarha aktar ma hiya tawwar ihna tawwarna hagat fiha lakin nitamanna nitawwarha aktar. No a samozřejmě my sledujeme v průběhu společně s mým týmem, který se věnuje analytice. Tak sledujeme jak egyptskou ligu, tak sledujeme samozřejmě špičkový evropský soutěže, abychom viděli, kam se fotbal vyvíjí, abychom byli stále aktuální. A já mám fariq tahrib bitaa mish bitaba bas al dawriyat al masriya yani aw al matchat al fi masr bas lakin ihna bardu bintaba al dawriyat al alamiya ashan nkun ala diraya wa ala ilm bil al kura al alamiya rayha al finya. طبعا وانت موجود معانا النهارده اكيد لازم نسالك عن النادي الاهلي ومشاركته في كاس العالم للانديه في محفل عالمي. اسم النادي الاهلي اسم كبير في الكره الافريقيه في الكره العالميه دلوقتي. شايف النادي الاهلي وصوله للمنصات الكبيره دي حتى حصوله على المركز الثالث كاس العالم للانديه السابق ازاي؟ Je to fantastický úspěch. Já jsem moc hrdý, že můžu v takovémhle klubu pracovat. Jo. A je to pro nás i krásná mezikontinentální konfrontace a my ji hrozně moc potřebujeme. Ano, to mám absolut jeden min nagáhda, mám absolut jeden bišogli v nédi kbír zej nédi l-ahli.
وان في كاس العالم الانديه ده بيبقى فيه بيبقى النادي الاهلي بيلعب مع كذا نادي من كذا قاره، وده يبقى فيه يعني مقارنه وتقييم للكره المصريه مع اسلوب لعب مختلف في كذا قاره. يعني مستر بروكيتش شرفتنا ونورتنا، نتمنى ان شاء الله الحلقه الجايه واحنا بنستضيفك يكون في نجاحات اكبر واكبر. دايما معودنا على نجاحات في قطاع الناشئين، واكبر نجاح شفناه عدد كبير من اللعيبه موجوده مع الفريق الاول. Já moc děkuju, ještě jednou chci poděkovat za pozvání. Cítil jsem se fantasticky a moc mě těší zájem o mládež. Ana, طبعا بشكركم جميعا وشكرا على الاستضافه وعلى الدعوه ومقدر جدا اهتمامكم واهتمام النادي والقناه بقطاع الناشئين في النادي الاهلي. اخيرا بس بكره منتخب مصر هيلعب امام كوت ديفوار، توقعك بكره او امالك؟ Tak přeju si úspěch samozřejmě, protože už jsem částečně Egypťan. طبعا امالي او اتمنى طبعا النجاح، طبعا المنتخب مصر يكسب يعني. خلاص بيت مصر دلوقتي. هو لسه قايل وانا قاعد كل الحواوشي خلاص وسياد الحواوشي وزار الاقصر واسوان والاهرامات بيتكلم عربي شويه شويه بيتكلم عربي. طب ابرز الكلمات العربي اللي بيتكلمها كويس دلوقتي؟ جيت اوشهودني سلوفا. لا انا عارف كلمات كثيره جدا عربي. طب قول لنا عشان. دوكونس ابراهيم يجري ليش بوسوخام تاك ريكا جسكور رزومي. وساعات لما بنتكلم عربي بيفهمنا يعني شويه. تاجيب تاكويتي فيتسي بوزدرافيت ترميني كل التحيات اسلم على حد صباح الخير. خليه لا خليه يقول بالعربي دلوقتي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. ما عندوش فكره. ما عندوش فكره. عنده فكره. عنده فكره. كله تمام كله كويس. هدني صلف وش يكفي كلمات كثيرة وتعبيرات كمان كثيرة أعرفها باللغة العربية أو بالمصري. يشتي سمي بتال كابتن سمي بتال سو أتشيكا فام زيكرا أتشيكا فيلمي تشكي زابا. وأنت برضه كابتن سألتني أتوقع بكرة يعني أيوة. فأنا أتوقع بكرة ماتش صعب يعني أتوقع يعني. أي يشتي نو دروبنوست chci využít, že jsem v televizi a chci poděkovat trenerovi brankáři Michelovi z A-týmu, protože nám obrovský pomáhá v sektoru a je to fantastický člověk. A عايز برضه استغل الفرصه ان انا موجود معاكم على قناه النادي الاهلي ان انا اشكر ميشيل مدرب حراس المرمى الفريق الاول ميشيل يانكون جدا عشان هو بيساعدنا جدا في الشغل مع حراس المرمى بيزور برضه قطاع الناشئين وليه زيارات متكرره بيجي يتفرج على المباريات. هو زارنا يعني زارنا كذا مره بالفعل وكان في زياره يعني قريبه. Ta komunikace s ním je fantastická. Uslub tawasul ma'a taban gay jiddan, kwais jiddan. Ještě chci dodatečně poděkovat trenérovi Musimánimu a jeho realizačnímu týmu a samozřejmě i Saidovi za to, jakým způsobem ta komunikace probíhá. Wa ashkur taban kapten Musimani wa jhaz al-fanni bta'a wa kapten Said Abd Hafiz ala tariqat al-ta'awun ma'ana wa tariqat al-tawasul ma'ana. Khali balak amil jil للنادي الاهلي جاي في حراسه المرمى كمان يعني بنشوف صفا شوبير بنشوف حمزه علاء بنشوف مصطفى مخلوف عندنا لعيبه او حراس ما شاء الله واعده صاعده للنادي الاهلي وللكره المصريه بوتنسيال برو كره الاهلي برو ايجيبتسك فوتبول متفق طبعا معاك يا كابتن. بنشكرك شكرا جزيلا ونتمنى لك كل التوفيق. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. بشكرك يا دكتور ابراهيم. شكرا يا كابتن. بكده وصلنا لنهايه حلقتنا النهارده. بشكر مستر بروكيتش المدير الفني الاجنبي لقطاع الناشئين النادي الاهلي وايضا الدكتور ابراهيم منصور اللي قام بعمل الترجمه النهارده. زي ما احنا شفنا النجاحات الكبيره خلال الفتره اللي فاتت وخلال الثلاث ماتشات السابقين، النجاح الكبير ده ما جاش بالصدفه، جه نتيجه تخطيط من ثلاث سنين فاتوا. فلوس كتير اتصرفت في قطاع الناشئين عشان نشوف النجاح الكبير، والاهم من ده كله وكله من وجهه نظري ان النادي الاهلي رجع يظبط السوق المالي تاني، سوق الانتقالات في مصر. علشان كده النادي الاهلي بقى عنده صف اول وصف تاني وصف تالت. بشكر حضراتكم شكرا جزيلا ونشوف حضراتكم ان شاء الله الاسبوع اللي جاي يوم الثلاث على الف خير وحلقه جديده من الاشبال.